الله أكبر الله أكبر ربنا لا تأخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرع كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به وافعنا واغفر لنا ورحمنا أنت مولاءنا فانثرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزق قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدوك رحمة ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانثرنا على القوم الكافرين ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تاغفر لنا وترحمنا لنكوننا من الخاسرين ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وإنت خير الراحمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة عين وجعلنا للمتقين إماما ربنا اغفر لنا والإخوان الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا عليك توكلنا وإليك أنا بنا وإليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير اللهم لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد أن الله قال الأبد وكلنا لك أبد اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك اللهم إنا نسألك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونورا بصارنا وجلا أحزاننا وذهب همومنا وهمومنا اللهم علمنا منهما جهلنا وذكرنا منهما نسينا وارزقنا تلاوته واحفزه وتأويله آناء الليل واطراف النهار على الوجه الذي يرديك عنا يا رب العالمين اللهم زيننا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وسرفنا بشرافة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن اللهم أحسن آقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خذي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم قسم لنا من خشتك ما تحول به بيننا وبين معسيتك ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأسماعنا وبصارنا وقواتنا ما أحييتنا وجعله الوارث منا وجعل سأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عدانا وانصرنا على من عدانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلت علينا من لا يرحمنا ولا تسلت علينا بذنوبنا من لا يرحمنا اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هم إلا فرجته ولا دينا إلا قديته ولا مريدا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته ولا حاجة من حواج الدنيا والآخرة إلا قديتها يا أرحم الراحمين ولا حاجة من حواج الدنيا والآخرة إلا قديتها يا رب العالمين ولا حاجة من حواج الدنيا والآخرة إلا قديتها يا خير الراحمين ولا حاجة من حواج الدنيا والآخرة إلا قد يتهاء آيات الجلال والإكرام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم صلي على سيدنا محمد أبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أدد ما أحاط به علمك وخط به قلمك وأحصاه كتابك واردى اللهم أني ساداتنا أبو بكر وعمر وثمان وعلي وأني صحابة أجمعين وأني التابين والتابهم بإحسان إلى يوم الدين سبحان ربك رب العزة عما يسفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اشتركوا في القناة